السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيشرفنا باش نتقدموا للزبناء الكرام بهاد البركة هذه ديال العسل ديال الكاليبتوس. كتعرفوا انه العسل يعني مذكور في كتاب الله عز وجل. النحلة المباركة اللي الله سبحانه وتعالى خلقها وجعل ان السورة من القرآن هي سورة النحل. إذن فماشي عبثا أنه يذكر الله سبحانه وتعالى النحلة وكيفاش تيخرج من البطن ديالها واحد الشراب سائغ فيه شفاء للناس، فهذا أمر رباني كبير. فالعسل الإخوة الكرام، فالعسل فهو شفاء وغذاء وفيه جميع المكونات ديال التغذية، من فيتامينات ومن كالسيوم ومن يعني من جميع المكونات وأنواع الدغموس، الشوك، السيدر، كاين جميع النباتات اللي سميتو الورود واللي كيرعى عليها العسل النحل، فهي كتعطي داكشي اللي سبحان الله العظيم اللي رعى عليه كيعطيه. هاد النحل هذا اللي هو يعني آية من آيات الله سبحانه وتعالى. فلذلك فالعسل اللي عندي أنايا هو عسل ديال الكاليبتوس، وكاين أنواع، كاين العسل ديال الكونفو، كاين ديال الكرانديس، كاين ديال الكمال، وكلهم سبحان الله العظيم كلهم مزيانين. يعني خاص غير هاد العسل يكون يعني خلاه مول الزريبة، يعني كما تنقولوا يكون يعقد، انه ماشي يمشي يقطعوه هو باقي ما طابش مزيان، يعني باقي ما كتكون معاه حموضة وكيبغي بسرعة كيحماض، وهذا هو المشكل، كيكونوا الناس كيتسرعوا باش يقطعوا هذا باش يبيعوه. لا، فالعسل اللي كيكون عاقد يعني بمعنى وصل للأوج ديالو باش يطيب، يعني يكون طيب، كيكون صافي أن عمر الشهدة ديالو كاملة وكيبدا يغلق فيها على أساس أنه صافي راه كمل العمل ديالو. فإذا فخص يتحرى الإنسان العسل اللي كيبيع، وحتى الشاري خصنا نكونوا مع الزبون، يعني نكونوا صادقين في هاد العملية ديال البيع ديال العسل. فهاد العسل هذا هو مسؤولية، سبحان الله راه مسؤولية، خاص الإنسان يعطي للزبون ديالو عسل يعني اللي يكون في المستوى. فهاد العسل هذا كناخدوه يعني من الزريبة مباشرة، من عند الناس اللي هما فيهم الصدق والناس يعني اللي كيخافوا الله. فهاد العسل ديال الكاليبتوس ممتاز، هاد العسل هذا اللي تتشوفوه بعينيكم هو ممتاز، اللوين ديالو مزيان، يعني راه كتشوفوه كما هو. عسل يعني ذاقوه الكثير من الناس وكيطلبوه، كيطلبوه لنا، هو بليترو، كنبيعوه بليترو بالتقسيط، واللي بغى شي حاجة يعني حنا الحمد لله هنا في القنيطرة نتواصلوا معاه، كنوصلوه له يعني في المدينة، يعني كنوصلوا له بالمجان، والثمن ديالو يعني اللي بغى غادي ندير الهاتف ديالي يتواصل معايا، وحنا كنبيعوه بثمن مناسب، ونتمنى اننا نكونوا صادقين في الكلام ديالنا، ونكونوا في الخدمة ديال الزملاء ديالنا، لان كياخذوا من عندنا العائلة ديالنا، وصلناها لفرنسا، وصلناها مشى حتى للكويت، ومشى للدول متعددة، يعني لفرنسا، مشى لإيطاليا، مشى لإسبانيا، ومشى حتى لندن. فعندنا ثقة في الأحباب ديالنا، وعندنا الكليان ديالنا، واللي بغى يتوكل على الله وياخد هاد العسل هذا راه كنعرضوه حنايا، يعني ماشي قضية الإشهار من أجل. اننا نبقاو نزوقو ولا هدا، لا بالعكس، حنا كنقدمو هاد المنتوج هذا اللي هو ربي سبحانه وتعالى اللي عطاه لهاد النحلة هذا، وكيخرج سائغ، وكذلك النحال اللي كيكون تيخاف الله راه كيعتني بالنحلة مزيان، وكيديها للأماكن اللي تعطي فيها واحد الإنتاج مزيان، وكما قلت لكم قبيلة كيخلي العسل أنه يكون عاقد، يعني حتى أنه يكمل، ماشي يزرب عليه وهو باقي ما كملش ويقطعوه، كيولي حامض، كيولي فيه مشاكل. على كل حال نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن هذا الكلام يكون صادق، ومرحبا باللي بغى شي بركة، راه حنا كنتوكلوا على الله، والإنسان بالنية كيتقضى جميع الحويجات، ومتشرفين بكل واحد اللي بغى ياخد شي حاجة مرحبا. الهاتف ديالي راه غادي تلقاوه في هذا المنتوج هذا اللي انا ننشر هذا الفيديو هذا، باش وحنا الثقة متبادلة، والحمد لله ما عمر شي واحد شكا لينا من الكمية اللي كيدي، ونتوكلوا على الله، وربي راه هو اللي غادي كما كيقولوا هو اللي الرزاق. سيدي مرحبا بكم في هذا العسل ديال النحلة المباركة ديال الكاليبتوس. انا عندي الكاليبتوس فقط في مدينة القنيطرة. متشرفين بأي واحد بغى ياخذ هاد العسيلة، مرحبا بكم.